بدا ليل 11 بس بدا بلا عباس، وليل بلا ابو فاضل ما مساهرته. وين وين خيمتهم الكلها تراب، يخنقني هواها شما تنفسته. وين وين حارسهم المدري منين، شفت خنجر بجفه ومبتسم شفته. واقف بالمكان اللي بيقف عباس، الطمت وجهه وصحت عباس وين انت؟ بجيت وقلت هاي الما تمر على البال، هاي اللي بيها زينب تنذبح سكته. بخيمتهم بقيت وصرت كل عيون، اوزع صبري بين الوينه واليمته. هذا ان شاء الله، وهذا الصبر مريود، وهذا الله كريم، وهذا شيمته، وهذا اسم الله عمه، وهذا يمه شبيك، وهذا اصبر يا روحي، وهذا لازمته، وهذا من العطش ما سكت رادي يموت تلاحقته وعلى اشتافاتي نيمته، وهذا اللي بعده يرجف من صهيل الخيل، وهذا التوامات الخيل ساحقته، وهذا خليك بالخيمة، خليك بخيمتهم بقيت وصرت كل عيون، كل عيون أوزع صبري بين الوينة واليمتة. هذا إن شاء الله، وهذا الصبر مريود، وهذا الله كريم، وهذا شيمته، وهذا اسم الله عمه، وهذا يمه شبيك، وهذا اصبر يا روحي، وهذا لازمته، وهذا من العطش ما سكت رادي يموت تلاحقته وعلى اجتافاتي نيمته، وهذا اللي بعده يرجف من صهيل الخيل، وهذا التوامات الخيل ساحقته، وهذا المحترق بس مدري من يا نار، مدري من الخيم، مدري على والدته، وهاي تصيح يا ابني الرمل حار عليك، وهاي تصيح بويا وثوبه شابكته، وهاي تريد ماي الحنة العريس مصدومة وبعدها تفكر بزفته، وهاي تلولي نام نام وشابقه الكاروك، وهاي تصيح عمي وانا وين انت، وهذا الحارس اللي على الخيمة ظل ما راح الكتني يقول لي هاي العايلة بذمته. حبيبة قلوبكم زينب تقول هنا طحت على وجهي، حقها قبل شوية لطمت وجهي، هنا تقول هنا طحت على وجهي وقمت مدري شلون.